السلام عليكم، يسعد الله مساءكم. رتبنا الشبك وكنسناه وركبنا الخشب هذا زي المجاسم عشان الحمام يتعلق فيه، بس تو الحمام جديد. الخشب هذا تسن السلم. طلعنا المويات الزايدة عشان الحين ما عاد في تروش. بتكلم عن فوائد الشمس. الكثير من مربين الحمام يحصل عنده حمام فيها برقيبة، فيه جميع أكثر الأمراض. ليش؟ لأن الحمام زي طريقة الدجاج، ولكن الناس الدجاج تفكها تركض في الحوش في المزرعة ما يخافون عليها. أما الحمام الناس يخافون يهج، وعلى ذلك يصكون عليه. أنت إذا صكيتها على الحمام عن التشميس، أنا أتكلم عن الشمس، شو اسمه التشحيم ما له علاقة فيه، أتكلم عن الشمس. الحمام إذا صكيتها عليه وما جت الشمس المطلوبة اليوميا يتعب. ليش؟ أول شيء الحمام، طبعا كل الطيور، هذه ملاحظة، كل الطيور، بس أنا خصيت الحمام عشان الموضوع الحمام. أول شيء فيتامين د، ثاني شيء كالسيوم، ثالث شيء العلاجات اللي انت تعطيها وكذا ما تتفاعل قوة إلا بعد الطيور ما تضربها الشمس. لازم الطيور تضربها الشمس ثم تعطيها العلاجات عشان يصير الجسم ويقوي العظام. على ذلك ركبت الأخضر ده اللي فوق، شلت اللي فوق كله الخشب والشراع الأزرق، وركبت هذا الخفيف. طبعا مو بكامل، اللي قدام فيه خشب وفيه شراع عشان يصير فيه ظل قوي وفيه فتحات شوي يدخل معها الشمس. هذا المقصد. الشيء الثاني، الحمام إذا ناظرته اللي محجور، اللي ما يطلع، اللي ما يتشمس، أنا أتكلم عن التشميس، اللي ما يتشمس تلقى لونه باهت، تلقى كثيرها أمراضه. الشمس تقتل الفاش والحشرات والديدان وكل شيء، والشمس تقتل أي فيروس يصيب الحمام جديد. يعني مثلا الآن تعرضوا إلى أي فيروس على طول، سبحان الله الشمس تقضي عليه. ولكن ما تقضي على الفيروس القديم. مثلا واحد حمامة مريضة تطلعها في الشمس ما راح تقضي عليه، لأن خلاص الفيروس طلع كائن حي ما تقدر عليه الشمس. في الأول قبل ما يصير كائن حي تقضي عليه الشمس. أبد نعتذر أن المقطع يعني صغير وقصير، ولكن لظروف الشغل والتنظيف ما عاد عندي وقت. ونعتذر عن رداءة التصوير، إن شاء الله الأيام الجاية نضبط التصوير، بس حبينا نشارككم كل فرحة وكل شيء نصلحه. الحين النباتات إذا ما جتها الشمس تموت. الإنسان لازم يطلع في الشمس. هذول نفس الحكاية، لازم يتشمسون. الكثير ما يشمس ولا يعني يلقي لها بال أبد، ولكن مو بالشمس الساطعة، يعني تحت حواجز زي طريقتي الأخضر هذا، تكون الشمس غير مباشرة، يعني بس إنه إيش تعو فيهم مثلا مناطق مفتوحة شوي يجيها الشمس. ترى المقطع اللي أنا صورته كله به 2.5 دقيقة، ولكن سويت المقطع مرتين، يعني دمجته مرتين. ما بقى لي إلا أشكركم على متابعتكم، ولا تنسون الاشتراك واللايك، والسلام عليكم.